فالآن تبدأ هذه الحلقة الثالثة، وموضوع هذه الحلقة الثالثة الفصل الدراسي، ويتكلمان على هذا العنوان والموضوع كما ذكرت الطالب عادل وكذلك الطالب وتق الرحمن. فيبدأان الآن هذه الحلقة، فتفضل بهذا الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف أنت يا أخي الكريم؟ الحمد لله أنا بخير أيضا. ما اسمك يا أخي الكريم؟ اسمي عادل حسين محمد عبد حسين. وما اسمك يا أخي؟ مطيع الرحمن عبد القادر الثاني. ما شاء الله. يا أخي الكريم، أريد أن أتكلمك حول فصلنا إن شاء الله. إن شاء الله. أين تتعلم بهذه الأيام يا أخي الكريم؟ في هذه الأيام أتعلم في جامعة الإمام ابن تيمية بمدينة سلام جنبارة الشرقية بهذا الهند. أي فصل ماذا تدرس؟ قلت في الجملة الأولى؟ أين تتعلم نعم. هذه الأيام؟ جيد. في هذه الأيام أتعلم في جامعة الإمام ابن تيمية في مدينة سلام جنبارة الشرقية بهذا الهند. أي فصل تدرس في جامعة الإمام ابن تيمية؟ أدرس في مرحلة ثانوية. الحمد لله. يا أخي الكريم، كم طالبا في مرحلة الثانوية؟ في المرحلة الثانوية فيه 20 طالبا. من أين هم؟ أكلهم من بلد واحد أو مديرية واحدة؟ لا، هم من مديرية مختلفة، منهم 10 طلاب من مديرية كتيار، و4 طلاب من جنبار الشرقية، وطالبان من كشنغن، وطالبان من مدوبني، وطالبان من سيتامري. أنا من درنجة. الحمد لله. ما شاء الله. يا أخي الكريم، أفي فصلك طلاب من نيبال؟ نعم، 4 طلاب من نيبال. أهم جدد؟ من دولة نيبال. أهم جدد؟ لا، هم قدامى. يا أخي الكريم، كم طالبا فيه من جاركند؟ 3 طلاب من جاركند. كم مدرسا يا أخي الكريم، كم مدرسا تدرس في فصلك؟ نعم، 7 أساتذة يدرسنا في فصلنا. ما شاء الله. الحمد لله. ما شاء الله. يا أخي الكريم، كم ساعة يفتح الفصل؟ في هذه الأيام يفتح الفصل الساعة 9. متى تجي إلى الفصل؟ أجيب إلى الفصل كل يوم الساعة 9 إلا ربع. الحمد لله. يا أخي الكريم، أين تجلس في الفصل؟ أنا أجلس في الصف الأول. الحمد لله، ويوفقنا الله تبارك وتعالى. يا أخي الكريم، أين تجلس في الفصل؟ أنا أجلس في الصف الأول أيضا. الحمد لله. يا أخي الكريم، السؤال الأخير. نعم. أي معلم الذي يعلمك باللغة العربية؟ هو معلم الذي يعلمني باللغة العربية هو فضيلة الشيخ آسف تنوي التيمي والمدني حفظه الله. ما شاء الله. ما شاء الله. يا أخي الكريم، سألتك عن هذا السؤال لأنه تكلمتني باللغة العربية أحسنت. ما أحسن هذا تكلمك باللغة العربية الفصحى. شكرا جزيلا. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى بارك الله في علمي وعملي ولغتي، وتقبل الله في جهودي. وأخيرا نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في علم أساتذتنا، وتقبل الله جهودنا وتقبل الله جهودهم. آمين. إلى اللقاء. السلام عليكم. ماشي.